Is on the stage. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rasulullah wa qudwatana lan nad'al ghaiba yunannisuna lan narallah abadan zillatana ya Rasulullah. يا رسول الله وقدوتنا لن نرضى أبدا ذلتنا لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله سنحتم قيد مآسينا وندق حصون أعادينا ونزمجر وسط عادينا يا رسول الله رجل قد جمع الحسانا بالحكمة والصدق زدانا وبه ظهر الحق وبانا لرسول الله يا رسول الله قد قدوتنا لن نجعل الغرب يدنسنا لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله لا ندري كيف تجرأتم وتماديتم بعد وتنا لا ندري كيف تطرقتم لرسول الله شلت أيدي بتماديها قد حفظت قبرا يحويها فيما قد رسبت هادينا ورسول الله ورسول الله وقلوب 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 أبدا لا تنسى وقلوب أبدا لا تنسى من أصلحها فعدي توسى سهما زمحا سيفا قوسا لرسول الله لرسول الله يا رسول الله وقدوتنا لن ندع الغيب يدنسنا لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله يا غرب اعتبروا بماضينا فابحث دروس أعادينا وسمن اليوم كماضينا لرسول الله لرسول الله يا رسول الله وغدوتنا لن ندع الغرب يدنسنا لن أبدا ذلتنا يا رسول الله يا رسول الله وقدوتنا لن نرضى أبدا